الأحياء الشعبية يعيش هشام، شاب بسيط لا يملك سوى قلبه وكرامته، وخالد صديقه الوحيد، رجل يعرف معنى الصبر والحكمة. الحوت طري، الحوت بنين، اجي الشريفه، ها الحوت غزال، الحوت طري، الحوت بنين. ملي كيكون القلب ثقيل اكثر من الجيوب، راه كيولي الحب مغامره. وهناك من نافذة بسيطة ولد الحلم. اليوم هو احسن نهار في حياتي اخي خالد، جبرت ملكة الاحلام ديالي. وهي غادي تعمل لنا شي عرس خي هشام، وقيلا غادي نفرحوا معاك هاد المره. بياسة واعرة بيني وبينك، أول مرة كنشوف هاد الزين كامل هنايا في الرينكون. رجعتي مغني واعر يا المسخوط، الحب وما يعمل فيك. عرفتي غدا غادي نزعم عليها نقول لها تعطيني الرقم، دابا غادي نمشي. يلا تهلا تهلا حتى الغدا. في الطريق طويل مشيت وحدي، والحلم كان قدامي بعيد. قلبي حب بلا حساب، والجر كتب لي جراح. أنا غير بغيت الحب صدق، والحب عندك صار مخيف. يا مطور حب يا شاهد على قصة ولد بالدموع، حب فقد كان مجرد حلم ولكن جميل. هشام تبدلتي بزاف وغبرتي هاد الايام، مالك اصاحبي؟ شنو واقع معاك؟ صافي اخي خالد، غادي نتوكل على الله ونجمع راسي. سبحان مبدل الاحوال بين ليله ونهار، تبدلتي دغيا جمعت لك الحساب. الحب صعيب اخي ديالي، اللي ما جربش ما يبقاش يهضر. كنتي مصدع عباد الله في الفيسبوك، ما غادي تتزوج، دابا مشيتي فيها. المشكل ماشي هو هذا اخي ديالي، المشكل هو الاب ديالها طايلي. مالو؟ ياك انت ناوي الحلال ولا فين المشكل؟ المشكل باه قاصح وصعيب، ومدير شركه النظافه دابا وانت كتعرفو بلا. قول لي بنتو كوبرا محمد الكيحان. ابا فين مشيتي يا صاحبي؟ هادشي اللي عطا الله دابا عاوني كيفاش غادي نعمل معاه انا واحد في هاد الساعه بنادم. وحريره وش من حريره، هادي معاه المشكله صاحبي وصديقي. انت اللي غادي تفكني في هاد الحريره وصافي اخي خالد، هضر معاه الله راه. عرفتي شنو كاين اخي هشام؟ مشي عنده وتوكل على الله وربي يفكها. صافي اخي ديالي، غدا نتلاقاه ونهضر معاه ونتوكل على الله جاج. عمي الحاج، انا ناوي المعقول وجيت عندك على قبل بنتك سميه، بغيت نتزوج بها على سنه الله ورسوله. هذا الشيء اللي باقي خصني، نزوج بنتي ليك انت. ها مشي يعطيني اتساع، عنده ما يعجبكش الحال. شوف ما عمرك باقي تفكر فيها الموسخ. شوف ابني، انا كبرتك وربيتك باش نشوفك عايشه مزيانه، اما هذا ما يصلحش ليك. انت غزاله وباقي صغيره مع راسك، دابا يجيك ولد الناس يعيشك مزيان. مشي بعد مني الموسخ، مشي بعد مني الموسخ، ما عمرك تفكر فيها الموسخ. في الطريق طويل مشيت وحدي، والحلم كان بابا قدامي ما قدرتش نصبر، ولكن هنا كتبتي نهاية قصة حياتي. وليس كل الفقراء بلا قيمة، لكن بعض القلوب لا ترى إلا المال، وحين يفهم الآباء متأخرين. يكون الثمن روحا بريئة.